انت اللي دا تشوفني شقد عمرك؟ تتوقع اني راح اعرف عمرك؟ شنو رايك اطلع عمرك هسه قدامك؟ روح جيب حاسبه وتعال على مود اخليك تضرب الارقام اللي راح اعطيك اياهن. اريدك تضرب عمرك برقم 5. ايش قد عمرك؟ اضربه برقم 5. يلا، ضربته؟ حلو. هسه اريدك تجمع ويا الناتج اللي طلع لك رقم 8. يلا اجمع. تمام. هسه الناتج اللي طلع لك كله اضربه برقم 2. ضربته؟ حلو. هسه الناتج اللي طلع لك اريدك تطرح منه 6. يلا. حلو. هسه الناتج اللي طلع لك اريدك كله تضربه برقم 10. ضربه. تمام. هسه الناتج اللي طلع لك نقص منه 100. نقصت؟ حلو. هسه هذا الناتج كله اللي طلع لك اريدك تقسمه على 100، تسوي له تقسيم 100. مبروك، طلع عمرك.